السلام عليكم. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم في هاد لا فيديو غتشوفوا معنا اون دي بوسيت ولا بيان ان باك كومبلي اللي عندنا، وتشوفوا لو موديل عن قرب وطريقه الاستعمال avec les petits détails. بالنسبه للموديل اللي عندنا اليوم سي لا جاني ايبيك افونتور كوليكسيون فيرسيون ماتريكس. اول حاجه نشوفوا لو شاسي وطريقه الاستعمال ديالو. اول حاجه هي هذه، عندنا لو فران مانيوال باش كيسهل عليكم العمليه. فوالا كاين هنا ان بو دونك مينطون الي فريني داكور. كاين هنا هاد لو بوطون كديفريني سي بون. ثاني حاجه كاين هاد لو غيدون هنايا غير شده كتمشى على راحتك، يعني كتجي لا بوسيت كتجي شاسي عالي سو كيف يعني كيف ما كان الانسان طويل ولا قصير كيمشي اليز. حاجه اخرى اللي تري مانيال، يعني تقدر غير بيد وحده. فوالا كنشوفو هنا عندنا لو غيدون، يعني باش تبدل لا بوزيسيون. يعني هذا فيه بليزيور بوزيسيون، تقدر تزيد تعليه الفوق. كاين هنا لي دو بوطون لي كوتي، كاين هنا هاد لا بوزيسيون كتورك عليهم لي دو على فوا داكور. هنا هادي سي سو بوزيسيون، هادي وهادي ساماش. بالنسبه لي زامورتيسور هنا راه كاين دوبل امورتيسور. لي رو سون ديمونطابل. كاين هنا كيف ما كتشوفوا هاد لو بوطون هنايا، فوالا ان سول كليك وحتى هاد لي دو دوفون هنا الا بغيتو تخليوهم هكايا يعني بيفوطونت كيدوروا كيف ما بغيتو، كتخليوهم على هاد الاتجاه هذا. سينو كتفيكسيوهم، شفتوا دونك دابا فيكس كطوروا هذا. فوالا مي سي ميو كيبقاو هكا كيدوروا فيما بغيتو. دابا غنشوفوا لو بلياج. اول حاجه غنبداو بهاد لو غيدون نطلعوه هكا الفوق ياك باش ما يشدش لينا ليسباس كاريمون من بعد لو بلياج. واخا تبارك الله هاد لا لانيا جاني سورتو هاد الايبيك هادي حتى هي يعني كتجمع كتجي يعني ساغي ما كتشدش سوا في لو كوفر سوا في ما بغيتي، يعني براتيك بالنسبه لو كوتي براتيك يعني تري براتيك داكوغ. عندنا هاد لي دو هاد بحال لي بوطون هادو في الجناب كنجروهم نطلعو هنا اي اوب. كوم سا تيجي كيف ما قلت لكم تيجي براتيك ما تيشدش ليسباس كاري. نقدروا بحاجه اخرى الا كنتو اون فواياج ولا انسان كيكون مسافر تيكون الكوفر عامر، دونك عندكم واحد لوبسيون تقدر تعيد هاد لي غو تحطهم هنايا الوسط، كيجي يزيد يصغر لو شاسي. دابا لو ديبلياج، دابا غنحلو الشاسي. الا بغينا نحلو اول حاجه كاين هذا كاين هذا سي ان فران يعني كيتسد اوتوماتيكمون مع البلياج، هو كيتسد باش لو فات باش ملي كنهزو لو شاسي ما كيتحلش كيبقى مشدود. فوالا دونك ملي كنبغيو نحلو الشاسي اول حاجه هي كنحيدو هذا يعني غير بصبير هكا كتجر هاد سيبو.
لو سياج ديال 6 mois et plus اللي كيبقى حتى لاج ديال لاج دو 85 ans. ثاني هنايا دابا فوالا كاين هنايا في الانتيريور كاين واحد لي دو بوطون باش كنتحكموا في هاد لا بوزيسيون هادي ديال الروبوز بي. داكوغ دونك هنايا سوا بغينا كان يعني الوليد ملي تيبدا يكبر هنايا تنهبطوا ليه هاد الروبوز بي. سينو كاين هاد لا دوزيام بوزيسيون، كاين هنا بليزيور بوزيسيون. وهنايا هاد البغا ديال الدوفون كاين هنايا واحد لي دو بوطون فوالا. وهذه حتى هي راه ديوسابل وكتسبن في لا ماشين بحال كاع تيسو ديال لاكوسات. هنايا سينو انا نقدر نحلو غير جهه واحده الوليد يقدر يعمد ولا يطلع. بالنسبه لنا في لينيزون كاين هنا ان بوطون اللي غنوريكم باش ندورو اتجاه الاخر لا دوزيام، وكاين 3 بوزيسيون فوالا. هادي لي دو كوتي كنهزوهم وكتسمع داك لو كليك كتعرف راه لا بلاص ديالها. هنايا كاين ان بوطون هنايا اللي كاين هنايا كيخدم بحال سيستم ديال لامورتيسور. كنجرب داكوغ دونك راه باين هنا باش كنخدموا لي 3 بوزيسيون. سي بون. كاين لا دوزيام بوزيسيون سيمي الونجي وهذه لا تروازيام بوزيسيون كتجي توتالمون الونجي. وهنا نقدروا نطلعوه الروبوز بي اللي يكون البيبي ناعس. حاجه اخرى اوبسيون دو بليس اللي كاينها في هاد افونتور كوليكسيون اللي هي هاد لو سيف هنايا كتحل فوالا. وهنايا كاين داك التول ديالها هنايا كاين داك التول كتجي مشبكه وتي على حساب لايغاسيون وحتى هنايا البيبي يعني مغطي سواء على الشميشه سواء كان ناعس يعني ماشي ناعس اليز. هنايا لابياج بلوي هذا على حساب الشتا ولا على حساب الريح. وكيجي على هذا الشكل هذا. وهنا نقدروا نسدو باش يبقى مشدود ما يبقاش. راه كاين بحال هذا ليلاستيك من لي دو كوتي. حاجه اخرى كاين هنا هاد السكراتش هنايا باش كنحلو على حساب الهواء باش تدخل. تقدر تحل القياس اللي بغيتي على حساب. الا كان الريح بزاف يعني راه كتسدو كاريمون فوالا. حاجه اخرى كاين عندنا هنا لو ساك الونجي اللي كنركبوا بهاد لي سكراتش فوالا. دونك ساهل بالنسبه كامل هاد الموديل كامل الاستعمال ديالو كيجي ساهل بزاف. وهذه السنطه على حسب ما تبغيو تهزو في الصاك بزاف الحويجات. فوالا وهذا هو لو ماتريكس. هذه هي لا بياس اللي كنبداو بها نخدموا بها من
0 موا، يعني من زياده من لا نيسونس كتمشي حتى ل 13 كيلو. داكوغ. دونك بالنسبه للناس اللي ما عارفينش اشنا هو لا ماتريكس، يكون هو ماكسي كوزي كونفرتيبل اون ناسيل. يعني ماكسي كوزي انا غنشرح لكم، غنوريكم حتى البوطون. يعني ماكسي كوزي ناسيل يعني ديك الكونه، او ميم طون ان سياجوطو، يعني فيه هذا 3 اون. كاين الناس دابا اللي كياخذوا، كاين دي باك اللي تيخرجوا نورمالمون من عند جاني تيخرجوا 3 بياس بوسيت ماكسي كوزي ناسيل، وكاين بوسيت ماتريكس. الناس اللي ما تيبغيوش بزاف ديال لي بياس كياخذوا هاد لا ماتريكس، وهو اللي فيه 3 اون. فوالا غادي نوريكم حتى البوطون ديالو. هذا سي تاع ماتريكس لايت 2. بالنسبه للبوطون هو هذا. داكوغ. دونك هنا كيف ما تيبان لكم هذه سي لا بروميير بوزيسيون اللي كتجي سيمي الونجي. داكوغ. هنا كتوركو وتطلعوا بيديكم. دونك هنا سي لا دوزيام بوزيسيون، هذه لا فورم ديال ماكسي كوزي، وهذه سي لا تروازيام. فوالا كنتمنى يكون باين لكم مزيان. فوالا هنايا راه كاين عندنا واحد 2 بوطون هنايا ومن الجهه الاخرى باش نقدروا هانتوما فوالا هنا باش كنزيدوا نغطيو على البيبي كاريمون، سواء كان الريح ولا كان شميشه ولا هذا كيجي البيبي مغطي كاريمون. فوالا هنا كاين هاد الستيفات، هاد لي بوطون هنايا كنحلوه كاريمون. نقدروا هاد الفوقاني يتحل كاريمون. فوالا فوالا هذا هو لا ماتريكس ديالنا من داخل. حتى مع هاد الريدكتور اللي عندنا لداخل كيجي تري كونفورطابل، يعني البيبي كينعس مرتاح. هنايا الا بغينا نهبطوا هاد الكابوط هذا اللي عندنا الفوق، عندنا هاد البوطون هنا تمركه الاخرى. فوالا سي بون هادشي اللي كاين. حاجه اخرى نسيتها ما قلتهاش لكم، هنا هاد لي 2 بوطون اللي كاينين في الماتريكس هي باش كنديبرونشيوهم مع لو شاسي. دونك هكا سي بون. هكذا سالات لا فيديو ديال اليوم، ونتمنى تكون نالت اعجاب ديالكم. واي تساؤل ولا اي سؤال عندكم كيف ما كان خليوه ليا في كومونتير او على الصفحه ديالي ديال انستغرام اللي غتلقاوها اسفل الفيديو.